السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم في قناة شاديه شانيل ومرحبا بكم في فيديو جديد. عيدكم مبارك سعيد، تعيدوا وتعاودوا باش ما تمنيتوا ان شاء الله بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي. غادي نبدا معكم الصباح ديال العيد كما كتشوفوا. فقنا في الصباح وصلينا الله يتقبل. مباشرة دخلت للكوزينه، غادي نفيني هاد الكيكه هادي حيت غادي ندير الفطور معايا عند عكوزتي، غادي نفطروا تما ان شاء الله. وبالنسبة لهاد الكيكه راني صايبتها بالليل، ما فينيتهاش صراحة، عييت خليتها حتى لغد لي في الصباح. كما كتشوفوا هنا راني كندهنها بواحد شوية ديال المربى وغادي نزينها بالكوك، يعني تزيين البسيط ديال الكيكه. صراحة هاد التزيين هذا كيعجبني. المهم غادي ندير ليها الكوك من الفوق وصافي، وغادي نتقاسم معكم الفطور اللي غادي ندي معايا. لوستي راه دارت مسمنات وعمرات اتاي وكتصوني عليا، قالت لي ضروري تجي تفطري معانا. تعطلت عليها الصراحة، مع ما نعستش بكري تقريبا حتى ديك 3:30 صافي الصباح ما قدرتش كاع نوض. هنا غادي ندي معايا الحليوات اللي حطيتهم في القناة، الشكيلات صراحة زوينين اللي خرجتهم من عجينه وحده. وبالنسبة للبغري راني صايبته بالليل. المهم اللي قسم الله غادي نديه معايا. وهي كما قلت لكم راه معمره اتاي وموجده حتى هي المسمنات. غادي نتقاسم معكم الطبيله اللي غادي نفطروا بها ان شاء الله. وهنا كما كتشوفوا معايا غادي نتقاسم معكم اللبسه اللي لبست نهار العيد. لبست هاد القفيطين اللي خفيف. بالنسبة لهاد القفيطين انا اللي صايبته راسي، درت ليه هاد الرنده هذه اللي خفيفة ودرت ليه العقيق المنبت بهاد الطريقة هذه وطرزته غير بيديا. انا كنوريكم التضريس اللي درت فيه، صراحة خفيف وعجبني في اللبس ديالو. هادشي علاش اختاريت هذا هو اللي غادي نلبس في الصباح ومشيت به، حيت الدار ديال عكوزتي راه المسافة قريبه. مشيت راكبه وجيت راكبه وراجلي هو اللي سايق، انا شاده التليفون. المهم حنا كما كتشوفوا راه حنا غاديين وهما كيسكنوا حدايا تقريبا نفس المدينة. غادي نمشي وغادي نفطر معاهم وغادي نتقاسم معكم شنو غادي نحطو في الفطور، وحتى الغدا ان شاء الله غادي نشوف شنو دايرين. وخليكم معايا ونخليكم شوية الموسيقى، من بعد ان شاء الله غادي نكمل معكم. وهنا كما كتشوفوا غادي نتقاسم معكم الطبيله ديال الفطور. لقيت لوستي عمرات اتاي وحطات المسمنات، حيت انا قلت لها ديري غير المسمنات. انا غادي نجيب الحلوة ونجيب الكيكه وجبت البغرير. كما كتعرفوا راه حنا تعودنا على الصيام في الصباح ما كنقدروش نفطروا. وهذه هي الطبيله ديال الفطور، نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. طبيله بسيطة. بنتي راه ما كتشربش اتاي وجابت ليها مسكينه لوستي العصير. اليوم لوستي مطيبه لينا الكسكسو. مرحبا الزين ديالي. الله يخطيك. انا ما طيبتوش المرات اليوم خويا. ما درنا معاك اليوم حتى حاجه. عادي عادي. الله غسلت لك المعلات صافي. نهار كبير هذا، درتي الخير والبركه، ماشي غير درتي. ربي يخليك. ربي اللي شاهد وربي اللي عارف. درتو الحليب. المعزه ديالتك. ربي يخليك. درنا كلشي بالحليب. كيبغي الحليب، انا كيعجبني ب la sauce ولكن وياه. بعدا ما نديرو. ما علمتينيش الصقعه. ماشي مشكل. هما دابا كيبغيو الحليب وانا كيعجبني ب la sauce. ما على باليش، ولكن المرة الجاية ما يديروهاش بيا بنياني، ما تخميش واخا يجي مع شكون. اختي الكسكسو نهار العيد كيجي زوين، كيبقى بحلاوته هو صراحه. انا في رمضان درتو غير مرة واحده. مرة واحده. صافي. حتى انا ما درتو الصراحة في سميتو. درتو نهار 15 يوم في رمضان صافي. 27 درت الدجاج. 27. لا ما بغيتش نعاود الكسكسو مع سي oui قبلوا عليا. صوفيا قالت لك بطاطا. كلشي. البطاطا ديال صوفيا مسموح، انا نقلب عليها، خاصني قلت لها بلاتي نديرو ال dépannage. سمحي لي مقبيله انت واقفة في الكوزينة كاع ما جلستي معانا. بالعكس ترى نهار لا هذه بطاطا انت والدراري. فيه وتلاقينا فيه، وبنادم نهار اش كيتلاقى بحال هاد المناسبات. غنسالي غنمشي نضربها بشخره، ماشي المشكل. مشيت تنعسي وسيري اختي وجات عليك، راكي واقفة كاع ما كترتاح. نعس اختي، الا جا شي واحد غنهبط ال rideau. ما كايناش. اليوم انا ما كايناش، مشيت للحمام. الاولى ما كايناش. ها بطاطا اخرى صوفيا. بطاطا. واش انا كنعرف، واش كنعرف انا نطيب ولا ما كنعرفش؟ وحنا غندوقو ونشوفو. اهو. ساعة المعدة. لا دقت هذاك الطاجين اللي درتي لي شحال هادي فاش كنتي عندي في الدار، فاش كنتي ندوز ال permis. ما نساش. كليتي. عقلتي فاش خليتك كتنصبي. عقلت عقلت. طويجين غزال. ياكي. حادك اختي مالك شي الحادي واجرك على الله. عرفتي شنو ليلى، ما تسقيش بزاف. ياكي ندير لهم شوية ما يكونش عاوتاني، انا ما كنبغيش ندير يكون مسقي بزاف. صح. صافي بركه. باش اللي بغا. صافي بركه. ما قلتي يدير مرحبا. الله يعطيك الصحة يا اختي، يعطيك الخير، شكرا. نردو لك ساعة الخير ان شاء الله شي نهار ان شاء الله وندير لك حتى انا شي عراضه. الله فيا ما في عاد. ربي يخليك. دائما كنقولها في غيبتك وفي حضورك. الله ماشي يخليك. زعما كاينه كنشكرك ولا شي ربي حاجه. يخليك. كنقولها والله القسم. ها انتم سمعوا كتعطي الشهادة عليا، ما تكذبيش اختي. والله القسم وربي اللي شهد عليا وهاد العواش، عرفتي صحاباتي في الرباط تيموت غير كثر التعاويده عليك. تيبقاو. الله يقدرنا على فعل الخير يا ربي. هاد المرات خوف. ربي يخليك يا حبيبتي. قلت لها تمشي عندها تتهلا فيا ما ربي كتخليش يخليك اختي. اكثر من خواتاتي. والله الا كنولفوك حتى حنا كتعمري علينا ديال داك الطبيصين. هذا ديال سعيد. هو ما مازال ناعس ياه. باقي هو ناعس. عندي واحد اللوسي ما معيدش هو كاع ما تسوقش. هادي ديال حمزه. صافي تبارك الله، يلا نخليك حتى تحطي الكسكسو. يلا صحتكم.